السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم. بهنيكم بقدوم شهر رمضان، كل عام وأنتم بألف خير. إن شاء الله يكون رمضان سبب في إنه الله يرفع عنا البلاء. وصفتي لكم اليوم هدية لجميع متابعيني عامة ولصاحباتي اللي كانوا بالسعودية خاصة. رح أعملكم اليوم رقائق السمبوسة اللي كنا نجيبها زمان، الرقائق الشفافة المقرمشة. طريقتها سهلة وناجحة زي ما انتو شايفين. عملتها بس بكاستين طحين وطلعت الكمية، عملت يعني كمية منيحة. شايفين كيف شفافة ما شاء الله، وأنا متأكدة لما تعملوها ما راح تشتروها من برا أبدا. يلا نبدأ بالوصفة على طول. المكونات اللي راح أحتاجها طحين وملح وزيت ومي، فيكم تستغنوا عن الزيت. العجينة راح تكون تشبه عجينة الششبرك، عجينة متماسكة. أنا هون حطيت كاستين طحين منخول، استعملوا أي كاسة انتو حابينها. ضفت لهم ربع ملعقة صغيرة من الملح وملعقة صغيرة من الزيت النباتي. راح أضيف المي بالتدريج. أنا هون عندي كاسة بس ما راح أستعملها كلها، راح يعني أضيف شوي شوي وأحرك، وبعدين راح أعجنها لحتى تصير معي عجينة متماسكة. يعني في البداية هي بتكون شوي لاصقة معنا، بس مع العجن كويس أكيد راح تزبط لحالها. فما تسرعوا وتضيفوا مي كتير لأنه ساعتها راح تحتاجوا تضيفوا طحين. المهم أنا الكاستين الطحين أخذوا معي يعني كاسة إلا ربع تقريبا من المي. المي أكيد بدها تكون يعني مية الحنفية، لا هي سخنة ولا باردة. بعد ما عجنتها مزبوط. أكيد فيكم تعجنوها بالعجانة، بس يعني أنا يعني بتهيألي ما يعني ما مو بحاجة للعجانة. المهم انتوا عجنوها كويس بس لحتى انها تمسك معاكم وتبطل تصير لاصقة. بعدين لازم تريحوها. أنا ريحتها ساعتين. بعد ما ريحتها راح أرش شوية طحين على سطح العمل، وراح أقطعها إلى 8 قطع متساوية، وراح أفرد. راح أكورهم بالأول طبعا، وبعدين راح أفرد أول وحدة بلشت فيها، وبعدين اللي وراها واللي وراها وهكذا. راح أفرد بس 4 في البداية، بفردهم على شكل دائرة صغيرة. في هاي الأثناء مباشرة أنا راح أحط الصاج أو المقلاة على نار هادية لحتى تسخن. يعني بدي أخليها تسخن بين ما أكمل فرد ال4 كرات. ضروري هاي الحركة لحتى ما نعطي مجال للعجينة إنها ترتاح وإحنا فاردين الطبقات على بعض وبعدين يمسكوا ببعض وتفشل معنا الوصفة. هلا بعد ما فردتهم ال4 راح أدهنهم زيت نباتي وبرش عليهم طحين. هلا الدائرة الثانية راح أجيبها وأقلبها على الدائرة الأولى، بمسحها زيت وبرجع برش عليها طحين، وبقلب الدائرة الثالثة نفس الشي عليها وهكذا بمسح زيت وطحين. الدائرة الرابعة بس بقلبها وما بدهنها زيت من الأعلى. هلا صاروا عندي ال4 دوائر على بعض، راح أفردهم بالشوبك، بس بدي أراعي ما أفردهم كتير كتير، يعني يعني بالمنطق عشان ما بدنا إياهم يصيروا كتير خفاف وبعدين يغلبونا وما يفصلوا عن بعض. بنفس الوقت يعني ما تكون العجينة سميكة.
المهم وأنا بفرد فيهم بدي أحاول أضبط لهم الشكل نفس الحجم على أساس إني ما أخسر عجين. يعني لو شفت دائرة شوي أصغر بدي يعني أشد العجينة وأخليها تصير على نفس حجم الدوائر اللي تحتها. بعد ما فردتها زي ما حكينا الصاج صار عنا حامي، راح أحملها على النار. النار كانت عندي واطية، راح أعليها للنص. بس مجرد إني أحطها يعني أقل من 30 ثانية راح أقلبها على الجهة الثانية، وبحاول إني كل شوي هيك يعني ألفها وهي على النار. شايفين حتى وهي على النار مجرد إنه فصلت معاكم طلعوها، إحنا ما بدنا نخبزها وتنشف معانا ونخسرها. يعني مجرد إنها شمت النار وهيك نشفت شوي خلاص هيك صارت عنا جاهزة. هاي شايفين كيف فصلت الطبقات معي. هلا مباشرة راح أفصل الطبقات عن بعض، وبس أفصلهم راح أحطهم يعني في صحن وأغطيهم بمنشفة. وانتبهوا لا تخلوهم يبردوا لأنه ما راح يفكوا معاكم بعدين. هلأ خلاص برجع بوطي النار وبرجع بفرد الأربعة التانيات بنفس الطريقة زي ما عملنا بالجزء الأول. راح أفردهم كلهم، بعدين أرجع أجيبهم على النار، بعلي النار وبخبزهم زي ما خبزنا الدفعة الأولى. أهم الملاحظات لحتى تنجح معاكم الوصفة زي ما حكيت لكم برجع بعيد لكم إياهم، إنه العجينة تكون عجينة متماسكة، ما تكون لينة كثير،
برضو لما تبلشوا تفردوا فيهم حموا الصاج، يعني ما تستنوا لحد لما تفردوا وتخلصوا بعدين تحموا الصاج، لأنه في هاي الفترة زي ما حكيت لكم راح تعطوا مجال للطبقات إنها تمسك في بعض، وبعدين ساعتها ما راح يفصلوا أثناء الخبز، فراعوا هاي النقطة. بالنهاية بعد ما أنا فصلت كل الطبقات صار عندي 8 شرائح أو 8 طبقات من السمبوسة، رتبتهم على بعض وبغطاية الطنجرة عملت لهم شكل دائرة مرتب، وبعدين قطعتهم ل 4 مثلثات، فطلع عندي كمية يعني لا بأس فيها من الشرايح السمبوسة. وزي ما انتم شايفين الشرايح جدا شفافة ومع القلي أبدا ما بتشرب زيت ومقرمشة. انتظروني بكرة إن شاء الله بالوصفة. في أمان الله.